ما غاثيني بس الناس اللي يقولون الصيف احلى من الشتاء. ادري شلون الصيف احلى من الشتاء؟ شايف من تنام وتقعد روحك مليان عرق، ادري شلون تحب الصيف. والمشكلة الثانية اطب للحمام اسبح اطلع اعرق، ادري ايش كنت اسوي بالحمام؟ اتعارك ويا الدوش. والمشكلة الثانية الكهرباء، ادري ابو الكهرباء عندي بس كلمة واحدة الك، نعل المهم ليش الشمس من وياك؟ بس قولي لي من وياك؟ اكو واحد مزوجك؟ بس اكو واحد حاكي وياك؟ بس قولي لنا. تعال الشتاء، شتاء ايش بيك ما تجي الشتاء؟ حمضنا بالصيف والله، دبقنا من ورا الحر. تعال انقذنا الشتاء. يعني الصيف صار له سنين، شو وقت تجي الشتاء؟ والله اكو واحد مزوجك؟ اكو واحد حاكي وياك؟ قول لا تستحي، اكو واحد حاكي وياك؟ حرفيا انا انسان ما اعرف انام الا واتغطى بالبطانيه. والمشكلة الثانية كهرباء ماكو، حرفيا ب 12 بالليل طافي الكهرباء، من 12 لليل ل 6 الصبح. تخيلوا 6 ساعات طافي الكهرباء واني قاعد صافن على الحائط منتظر الكهرباء تجي. وبس تطفى الوطنية ابو السحب ياخذ له غفلة 5 ساعات 6 ساعات يلا يشغل. ادري ليش جاي، ليش هيك، ليش احنا شنو ذنبنا؟ احنا شنو ذنبنا؟ احنا خسنا بالحر، خسنا. هسه حمضت، هسه انا قاعد جاي احكي ودبقت من الحر، حرفيا مدبق حاليا من الحر، ما اعرف شو اسوي، ما اعرف. طافية الكهرباء ومدبق من الحر، ادري شو وقت تجي الكهرباء. ابو الكهرباء نعم. حرفيا ما اعرف هسه شو احكي، ما اعرف، راحت الافكار اللي ببالي اللي اريد احكيها راحت كلها من ورا الحر. حرفيا دبقت من ورا الحر، افكاري تخربطت من ورا الحر، ما اعرف شو احكي. خلي راح انهي هيك الفيديو، راح انهي هيك الفيديو. هاي اطلع من الفيديو، اطلع نهايته، راح انهي هيك، اطلع ايش منتظر، راح انهي هيك الفيديو. باي.